بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بتلاميذ سنة ثالثة إعدادي. سأقدم لكم في هذا المقطع الحصة الرابعة من درس نظمة معادلتين من الدرجة الأولى بمجهولين. إذن دائما في الفقرة الثانية من الدرس وهي حل النظمة سنتعرف على الحل الثاني اللي هو الحل المبياني لنظمة. إذن تعرفنا في السابق على الحل الجبري الذي يتكون من طريقتين. الآن في الحل المبياني وهي الطريقة الثالثة لحل النظمة. إذن سنقوم في هذا المقطع على التعرف على هذه الطريقة. إذن تعتمد هذه الطريقة على ربط كل معادلتي النظمة بمستقيم ثم تحديد زوج إحداثيتي نقطة تقاطعهما في حالة تقاطعهم مبيانيا، وذلك بإنشاء هذين المستقيمين في معلم متعامد ممنظم. حينئذ يكون هذا الزوج هو حل هذه النظمة. إذن هذه الطريقة كما قلنا تعتمد على ربط كل معادلات في النظمة، لأن النظمة تتكون من معادلتين. إذن كل معادلة نربطها بمستقيم ونكتبها على شكل معادلة مستقيم ثم ننشئ هذين المستقيمين، ونقطة تقاطعهما هي الحل المبياني للنظمة إذا تقاطعوا، وإذا كانوا متوازين فالنظمة كيكون ليس لها حل. إذا نشوفوا مثال باش نتعرفوا على طريقة حل هاد النظمة هذه. إذا النظمة لنحو المبيانية النظمة x زائد 4y تساوي ناقص 5 ناقص 2x ناقص y تساوي ناقص 4. يعني كما نعلم أن معادلة مستقيم تكتب على شكل y تساوي mx زائد b، فهذين المعادلتين سنكتبهما على هذا الشكل، يعني كل معادلة نكتبها على شكل معادلة مستقيم. إذن المعادلة الأولى x زائد 4y تساوي ناقص 5، والمعادلة الثانية هي ناقص 2x ناقص y تساوي ناقص 4. إذن المعادلة الأولى وعاد نبداو بالمعادلة الثانية. المعادلة الأولى إذن عندنا هنايا x نحولها للطرف الآخر ترجع ناقص x، من بعد نقسمو على ناقص على 4 ناقص 5 على 4 ناقص 1 على 4x. الآن سنقوم بفقط تغيير ترتيب الحدود، يعني سنكتب ناقص 1 على 4x هي الأولى، ناقص 5 على 4 إذن مكتوب على شكل y يساوي mx زائد b. الآن هذه بالنسبة للمعادلة الأولى. المعادلة الثانية ناقص 2x ناقص y تساوي ناقص 4. إذن ناقص 2x حول الطرف الآخر زائد 2x، من بعد سنضرب طرفي المعادلة في ناقص 1. إذن y تساوي 4 ناقص 2x، وبالتالي y تساوي ناقص 2x زائد 4. إذن هنا هذه مكتوبة على شكل y تساوي mx زائد b. إذن نضع المستقيم d الذي معادلته y يساوي ناقص 1 على 4x ناقص 5 على 4، هذا مستقيم نسميه مثلا d، وهذه المعادلة المستقيم نسميوها d بخيم. إذا الآن سنقوم بإنشاء هذين المستقيمين في معلم متعامد ممنظم. ملاحظة، إذا كانت كما قلنا إذا كان المستقيمين غير متقاطعين يعني أنهما يكونوا متوازيان، وبالتالي النظمة يكون ليس لها حل. لكن كما تعرفنا في درس معادلة مستقيم، إذا كان مستقيمان متوازيان يعني أن لهما نفس الميل. الميل ديال المستقيم d اللي هو ناقص 1 على 4، والميل المستقيم d بخيم هو ناقص 2. إذا هنا ماشي متساويين، وبالتالي فهاد المستقيمين غيكونوا متقاطعين. واش يكون متقاطعين أو متعامدين؟ مهم كاينة واحد النقطة ديال التقاطع فين غيتقاطعوا لينا، وبالتالي دونك مكاينش التوازي هنايا، إذا غنحصلوا على نقطة ديال التقاطع. إذا الآن نمر إلى إنشاء هذين المستقيمين. بالنسبة للمعادلة المستقيم d و d بخيم، طبعا لإنشاء المستقيم نستعين بالجدول. إذا نضع x y، نعطي قيم ل x ثم نجد y انطلاقا من معادلة المستقيم. إذا x تساوي ناقص 1 نعوض في المعادلة، ناقص 1 في ناقص 1 تساوي 1 على 4، ناقص 5 على 4 تساوي ناقص 4 على 4 اللي هي ناقص 1. x تساوي 3، ناقص 1 في 3 تساوي ناقص 3 على 4، ناقص 5 على 4 إذا تساوي ناقص 8 على 4 تساوي ناقص 2. إذا
المستقيم دي يمر من نقطتين، النقطة الأولى ذات الإحداثيات ناقص واحد ناقص واحد، والنقطة الثانية 3 ناقص 2. بالنسبة للمستقيم دي بريم فطبعا نضع إكس إكغيك، إكس نضع إكس يساوي واحد، إذا ناقص 2 في واحد ناقص 2 زائد 4 تساوي 2. إكس يساوي 2 ناقص 2 في 2 هي ناقص 4 زائد 4 تساوي 0. بالتالي النقطتين اللي كيمر منهم المستقيم دي بريم هما هادو. إذا ننشئ المستقيم دي يمر من النقطة ناقص واحد ناقص واحد وثلاثة 2، هادوما ناقص واحد ناقص واحد وثلاثة ناقص 2. مستقيم دي بريم يمر من النقطة واحد 2 والنقطة الثانية 2 صفر هي هذه. بالتالي هذا هو دي بريم. كما كنلاحظوا فهاد المستقيمين يتقاطعان في هاد النقطة هذه، نحدوا الإحداثيات ديالها، هما أصلا عندنا محدين يعني جبناهم من مستقيم دي، فالإحداثيات ديال هاد النقطة هما 3 ناقص 2. نسميوها مثلا نقطة M أو H، عطينا لها مثلا حرف H، إذا H عندها الإحداثيات 3 ناقص 2. إذا هاد نقطة التقاطع هي أولا هاد الزوج هذا 3 ناقص 2 هو اللي كنسميوه حل النظمة. فقط يمكن لينا نقراو هاد إحداثيات هاد النقطة، هذا هو اللي كنسميوه حل النظمة. إذا H ذات الإحداثيات 3 ناقص 2 هي نقطة تقاطع المستقيمين دي و دي بريم، وبالتالي حل هذه النظمة هو الزوج 3 ناقص 2. إذا بهذه الطريقة ونحددنا الحل النظمة باستعمال معادلة مستقيم. إذا نمر إلى التمرين. حل مبيانيا النظمتين، النظمة الأولى هي هذه، النظمة الثانية هي هذه. سنقوم بحل هذه النظمتين باستعمال طريقة الحل المبياني. إذا لنحل مبيانيا النظمة 2x زائد y تساوي ناقص واحد ناقص x ناقص y تساوي ناقص واحد. إذا كما قلنا فهذه المعادلة هذه وهذه معادلتين معا خصنا نكتبهم على شكل معادلة مستقيم. المعادلة الأولى y تساوي هاد 2x حول الطرف الآخر ترجع ناقص 2x، المعادلة الثانية ناقص x رجع الطرف الآخر ترجع زائد x. بالتالي هاد المعادلة نكتبوها على شكل y يساوي ناقص 2x ناقص واحد، بحيث ميل المستقيم الأول هو ناقص 2. وهنا نضرب في الطرفين في ناقص واحد، إذا y تساوي ناقص x زائد واحد. وبالتالي نضع هذا هو المستقيم دي اللي المعادلة ديالو هي y يساوي ناقص 2x ناقص واحد، والمستقيم دي بريم المعادلة ديالو y يساوي ناقص x زائد واحد. إذا هكذا غنحاولوا ننشئوا هاد المستقيمين هادوما في معلم متعامد ممنظم. إذا المعادلة ديال دي معادلة دي بريم طبعا باستعانة ديال الجدول x y. بالنسبة ل x عطينا له صفر، إذا ناقص 2 في صفر صفر، كيبقى لينا ناقص واحد. وإذا عطينا ناقص واحد، ناقص 2 في ناقص واحد هي زائد 2، ناقص واحد تساوي واحد. بالنسبة لدي بريم مثلا صفر، يعني ناقص صفر زائد واحد تساوي واحد، وناقص واحد زائد واحد تساوي صفر. يعني هكذا حصلنا على النقاط اللي كيمر منها مستقيمين دي و دي بريم. نقوم بإنشاء هذين المستقيمين. بالنسبة للمستقيم الأول دي يمر من صفر ناقص واحد هي هذه، ويمر من النقطة الثانية ناقص واحد واحد هي هذه. وبالنسبة للدي بريم صفر واحد صفر واحد هي هذه، واحد صفر هي هذه. إذا هذا هو المستقيم دي بريم. كما كنلاحظوا كيتلاقاو لينا في هذه النقطة هذه. هذه النقطة فقط غنقراو الإحداثيات ديالها من الإسقاط العمودي لهنا وإسقاط عمودي على محور الأفاصل والأراتب. إذا هنا ناقص 2 هنا 3، وبالتالي الحل لهذه النظمة إذا مثلا نسميوها M. إذا M ذات الإحداثيات ناقص 2 3 هي نقطة تقاطع المستقيمين دي و دي بريم، بالتالي حل النظمة هو الزوج ناقص 2 3. إذا هذه هي الطريقة باش كنحلوا النظمة بهذا الحل المبياني. إذا نمر إلى النظمة الثانية. x ناقص 2y تساوي واحد، 2x ناقص 6y ناقص 2 تساوي صفر. إذا 2y بالنسبة للمعادلة الأولى ناقص 2y تساوي واحد ناقص x حول الطرف الآخر ترجع ناقص x. بالنسبة للمعادلة الثانية تعطيني ناقص 6y تساوي 2 ناقص 2x. إذا هاد المجهولين رجعناهم للطرف الآخر. إذا y
تساوي واحد ناقص إكس تقسيم ناقص اثنان، نقسم على ناقص اثنان، هنا نقسم على ناقص 6، يعني أن إكغيك يساوي ناقص واحد على اثنان زائد واحد على اثنان إكس، هنا إكغيك يساوي ناقص واحد على 3 زائد واحد على 3 إكس. بالتالي نضع مستقيم دي المعادلة ديالو إكغيك يساوي واحد على اثنان إكس ناقص واحد على اثنان، والدي بخيم معادلة ديالو إكغيك يساوي واحد على 3 إكس ناقص واحد على 3. الآن سنقوم بإنشاء هذين المستقيمين دي والدي بخيم. معادلة المستقيم دي إكغيك تساوي واحد على اثنان إكس ناقص واحد على اثنان، معادلة دي بخيم إكغيك يساوي واحد على 3 إكس ناقص واحد على 3. إذا يمكننا أن نلاحظ أن ميل المستقيمين غير متساوية، يعني ميل المستقيم دي هو واحد على اثنان، وميل المستقيم دي بخيم هو واحد على 3، وبالتالي مستقيمين غير متوازيين. إذا لإنشاء المستقيمين دائما نستعين بالجدول إكس إكغيك، دائما نعطي قيم لإكس ثم نجد إكغيك. إذا إكس يساوي واحد على اثنان في واحد تساوي واحد على اثنان، ناقص واحد على اثنان تساوي صفر. بالنسبة إكس يساوي ناقص واحد فغنحصلو على ناقص واحد على اثنان ناقص واحد على اثنان تساوي ناقص اثنان على اثنان اللي هي ناقص واحد. بالنسبة دي بخيم فنوضعو إكس يساوي واحد مثلا، واحد على 3 في واحد تساوي واحد على 3 ناقص واحد على 3 هي صفر. مثلا إكس يساوي 4 ف4 على 3 ناقص واحد على 3 تساوي 3 على 3 هي واحد. كما كتلاحظوا فواخا عندنا في المعادلة المستقيمين عندنا كسور فما كنحصلوش في الجدول على كسور. علاش؟ نظرا للقيم اللي كناخذوهم من الإكس باش كيعطيونا أعداد صحيحة. هكذا غيكون غنحصلوا على الشكل يعني بدقة أفضل. إذا كانوا عندك هنا كسور في الجدول فجبر مشكل في التمثيل ديالهم، ربما ما غيكونش عندك النقطة مضبوطة كما خصها تكون. إذا غنرسموا المعلم متعامد ومنظم ونمثلوا عليه النقاط اللي كيمر منهم مستقيم دي. النقطة الأولى اللي هي واحد صفر، النقطة الثانية ناقص واحد ناقص واحد، إذا هذا هو المستقيم دي اللي هو باللون الأحمر. بالنسبة للدي بخيم يمر من النقطة الأولى واحد صفر، النقطة الثانية 4 واحد، إذا هذا هو دي بخيم. كما كنلاحظوا فهما كيتقاطعوا في هذه النقطة هذه اللي سميتها ام عندها واحد صفر. إذا فالمستقيمين ام دي ودي بخيم يتقاطعان في النقطة ذات الإحداثيات نسميوها ام واحد صفر، وبالتالي حل هذه النظمة هو الزوج واحد صفر. إذا بهذه الطريقة نكون حلينا النظمة باستعمال الحل المبياني. إذا هذه هي الطريقة ديال الحل المبياني باستعمال حل النظمة باستعمال الحل المبياني. إلى هذا نكون قد انتهينا من هذه الحصة، وإلى فيديو قادم إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.